الصوان هذا المصجم راح ينزل. هذا ان شاء الله راح هذا منزاله. هذا المصجم وقع هنا على الجيران. هذا الدشر طاير، هذا الطير المصبغ الجنحين. وبعد عندنا المسك، طبعا يا دوب لحقت عليه. هاي الساعة والتاريخ، الساعة 9:03. هذا التك، عندنا التك المسكي هسه يبين ان شاء الله. هذا اخوان هذا المسكي، هذا المسكي جبل ناصي، وهذا تك اللاخ. هذا المسكي هذا نزل بالسطح، وهذا الثاني. هذا ان شاء الله من زاله مسك جيب الناصي ونزل. يا الله هذا من زاله ان شاء الله. يا الله صلوات على محمد وآل محمد. هذا اخوان هذا الطير القلمين. نشوف المصجم وين صار. هذا نزل. هاي الساعة والتاريخ 9:05. وطبعا للعلم المسكي، المسكي من اجى كان احتمال واقع، لان انا كنت جوا. المسكي هذا المسكي اخوان، هذا المسكي لان من اجى ناس قبل نزل. هذا اخوان يعني بين عليه مو حل ذاك التعب البي. راح ننزل من جوا نصور الطير المصجم نزل على الجيران. وهذا التك القلمين طيرناه وقت متأخر، وهذا احتمال آخر يوم لهم بعد ما طيرنا إن شاء الله. يعني باكر راح أبلش أطلع للشغل. هذا الدشر كله مفتوح، أبلش أطلع للشغل وبعد ما لي مجال عليه والله. تدرون أني شغله على السيراميك. فهذا اخوان هذا الطير ان شاء الله يقدر يعبر.